هي الدراجز اللي بتستخدم في علاج الكف. طيب الكف او الكحه عباره عن نوعين. في كحه ناشفه بنسميها دراي كف، او بنسميها نون برودكتيف كف، او بنسميها يوزلس كف. يبقى الكحه في منها نوعين: كحه ناشفه بنسميها دراي كف، او يوزلس كف، او نون برودكتيف، يعني مفيش فيها برودكشن، ما بيطلعش حاجه، يفضل يعني يكح يكح يكح، ويبقى يتعب من الكحه ويصحي الناس اللي معاه في البيت، وفي الاخر هو اصلا ها ما فيش بلغم بيطلع. فبنسميها يوزلس كف او نون برودكتيف، ما بتعملش اي انتاج. طيب في نوع تاني من الكحه اسمها برودكتيف كف، العين يكح ويطلع بلغم، وتفر بقى البلغم لونه ايه، ابيض اصفر اخضر زي اسود زي ما يطلع احمر في دم، وتفر بقى. الدراي كف والبرودكتيف كف دول نوعين من الكحه. الكحه نفسها عباره عن بروتكتيف ميكانيزم ربنا سبحانه وتعالى عملها لنا عشان تكسبيل، عشان تخرج الاكسسيف سكريشن اند فورن بادي من الاير واي. يبقى دي ميكانيزم او بروتكتيف ميثود المولى عز وجل عاملها عشان يخلينا نخرج الفورن بودي اللي بتخش، يعني في غبار دخل في الاير واي عندك، ها ممكن تكح، تاكل شويه كده ورزايه كده، حبه رز ولا حاجه، ولا حته اكلها صغيره نزلت في الاير واي، تفضل تكح لحد ما تطلع. يبقى بروتكتيف ميكانيزم عشان تخرج الاكسسيف سكريشن اند فورن بودي فروم ذا اير واي. وزي ما قلنا في منها نوعين: نوع اسمه نون برودكتيف او دراي كف، العين يفضل يكح يكح ومفيش اي حاجه بتطلع في الاخر، ومش عارف ينام وصدره بيتعب من الكحه. فدي بنعالجه بحاجه اسمها انتي تصف، او ادويه مهدئه للسعال، ادويه مهدئه للسعال او مثبطه للكحه. في نوع تاني من الكحه اللي اسمه برودكتيف كف، العين يفضل يكح زي ما قلنا ويطلع حته بلغم كده في الاخر، يا بيضه يا خضراء يا صفراء يا سمراء زي ما تطلع بقى، ربنا يعافينا جميعا. دي نعالجها بايه؟ احسن علاج لها ان العين يشرب ميه كتير، يشرب سوائل كتير. احسن علاج للكحه هو الووتر. العيان يتاكد عليه انه ياخد اديكوت هايدريشن، ياخد اديكوت ووتر انتيك. وبعدين وريجولار كافنج، يحاول يكح كده باستمرار عشان يطلع كل بلغم جديد يخرج، ما يحاولش يكتم الكحه زي ما بيقولوا. تيجي الكحه جايه يبقى عايز مكسوف من الناس اللي حواليه، وخصوصا في الايام دي تلاقي واحد عنده كحه تلاقي كل الناس بصت له الكوفيد على طول، كله خايف منه. يبقى اديكوت فلويد انتيك، اكد عليه يشرب ميه كتير. نمره اتنين يعمل ريجولار كافنج، تلاقي حاجه ياخد ديب بريثنج، ياخد نفس عميق، لان كل ما ياخد اير اكتر هيقدر يكح احسن بكفاءه احسن، تقوم تخرج السكريشن اللي منيل الدنيا وقافل الايروي. في بعض انواع الكحه بتحتاج حاجه اسمها بوسترال درينج، ودي هتلاقي العيان جاي لك، او تلاقي العيان جاي لك يقول لك يا دكتوره، او تقول لك والله يا دكتوره انا لما اجي اسجد الكحه بتزيد عندي قوي. دي معناها ان في انفكشن في البيز اوف ذا لنج، وهي واقفه او هو واقف بتبقى البيز اوف ذا لنج اوطى حاجه في اللنج، فبتاثير الجاذبيه بيتجمع فيها السكريشن. فلما العيان بيبقى في وضع السجود بتبقى البيز اوف ذا لنج اعلى حاجه في اللنج، فيبدا ينزل منها السكريشن. فالعيان يقول لك لما بسجد الكحه بتزيد عليا قوي، ما كنتش عارف اسجد في الصلاه. فقول له لا معلش انت هتسجد، وهيجي حد كمان يخبط لك على ظهرك كده من فوق عشان نحاول نخرج السكريشن. واحد تاني يقول لك ده انا لما بنام على جنب اليمين البلغم بيزيد عليا جدا وببقى بتخنق. اه اصل انت لما بتزيد على جنبك، بتنام على جنبك اليمين، جنبك الشمال بيبقى ايه، سوبيريور، بيبقى فوق، فبتاثير الجاذبيه بينزل منه السكريشن والسبيوتم ويحصل له درينج. يبقى احيانا انا ببقى اسمع شكوى المريض واعرف من كلامه عشان اهلب ان انا اديله ادفايس انه ايه يتبع البشرى الدرينج، لان دايما عشان لو حاجه فيها انفكشن في اللنج لازم احطها في وضع عالي عشان بتاثير الجرافيتي ينزل منها السكريشن الى الايروي. يبقى العيان ده كده عليه يشرب فلويد كتير، يشرب سوائل كتير، يشرب ميه بقى، سواء ميه بس او ميه في صوره عصير، في صوره مشروبات ساخنه زي ما تطلع، المهم ياخد ميه كتير. ريجولار كافنج، ديب بريسنج، بوشرال درينج. وبعدين بقى الادويه في الاخر اللي هي اكسبكتورانت وميوكوليتيك، وهنعرف ليه. يبقى اخر حاجه الادويه للاكسبكتورانت، ودي معاها او ما اديش مذيبات البلغم، يبقى الاكسبكتورانت اللي هي طاردات البلغم، زائد الميوكوليتيك اللي هي مذيبات البلغم. تعالوا للانتي تصف. الانتي تصف هي الادويه اللي بتستخدم في علاج الدراي كف. الله، اسمها ايه بالعربي؟ اسمها مثبطات اسف السعال، او مهدئات الكحه. يبقى دراجز بستخدمها عشان انقص الانتنسيتي والفريكونسي اوف كافنج،
يبقى ادويه تستخدم عشان اقلل القوه وعدد مرات الكحه. انا مش عايز الكحه دي، لان اصلا كحه ناشفه مفيش فيها بلغم، مفيش حاجه بتطلع في الاخر. تستخدم علاج الدراي كف، لكنها كونترا انديكيتد في البرودكتيف كف. ما يجيش عيان بيقول لك والله بكح بكح وبطلع بلغم اصفر ولا اسود ولا زي ما يطلع، تقول له خد الانتي تصف دي. طب ما انت كده هتبقى لا هتوقف الكحه، والكحه دي ربنا عاملها لك عشان تخرج السكريشن، تخرج السبيوتم، تطرد البلغم. فانت لما توقفها البلغم مش هيخرج. طب هيعمل ايه؟ هيسكر البرونكاي، هيعمل لها اوبستراكشن، فيعمل اير واي اوبستراكشن، وممكن بعد كده يحصل مشاكل اتليكتسيس وخلاف. فبالتالي العيان اللي عنده برودكتيف كاف ويطلع بلغم ممنوع ياخد انتي تصف. ليه؟ لانها بتنقص الانتنسيتي والفريكوانسي اوف كافينج، فبتمنع الدرينج اوف سبيوتم، تمنع خروج البلغم من الاير واي، فتعمل اير واي اوبستراكشن. الانتي تصف تستخدم بس في علاج الدراي كف، الدراي يوزلس كف. انواع الانتي تصف ايه؟ في عندنا حاجه اسمها توبيكال انتي تصف، او مثبطات الكحه او مهدئات الكحه الموضعيه توبيكال، سنترالي اكتنج انتي تصف، بريفرالي اكتنج انتي تصف، اند مسلينيوس. يبقى في عندنا توبيكال وسنترال وبريفرال ومسلينيوس انتي تصف. تعال ما نشوف اول واحده كده، التوبيكال انتي تصف. التوبيكال انتي تصف هم دوايين اتنين، الكامفر والمنتول. الكامفر اللي هو الكافور، والمنتول اللي انتوا عارفينه، المنتول اللي هو النعناع يعني، وربنا يعني ايه مبارك في النعناع عندنا هنا. يبقى الكامفر والمنتول الاثنين دول، هؤلاء الدوايين عباره عن توبيكال انتي تصف. يبقى الكامفر والمنتول، الكامفر والمنتول ذا اونلي فاد ابروفد توبيكال انتي تصف. الدوايين دول فقط اللي مسموح بهم من الفاد، منظمه الغذاء والدواء الامريكيه، كانوا يستخدموا كتوبيكال انتي ايه تصف. بيشتغلوا ازاي بقى؟ تعالوا ما نشوف. الكامفر والمنتول الاثنين دول لما العيان بياخدهم بيعملوا ستيميوليشن للريسبيراتوري ميوكاس جلاند، بينبهوا الميوكاس جلاند اللي موجوده في الاير واي، فبتزود الانتاج بتاع السن سوزنج اند بروتكتيف ميوكاس. الناس اللي عندها اير واي انفلاميشن بيبقى الميوكاس ممبرين انفلامد، فاي حاجه معديه عليه بتعمل له اوريتيشن، يقوم الكف ريسبتور تشتغل يحصل كف ريفلكس. فانا بديله الكمفر والمنتول زي ما هنشوف دلوقتي، هنقول له ناخدها ازاي. لما بياخدها بتنبه الريسبيراتوري ميوكاس جلاند، فتكون طبقه رقيقه ماشي فيزيد وعازله وحاميه للاير واي ميوكاس اللي فيه انفلاميشن، ميوكاس ممبرين. يبقى بيتكون بيزود الانتاج بتاع سن سوزنج اند بروتكتيف ميوكاس لاير. يبقى طبقه المخاط الرفيعه اللي بتبقى موجوده على البرونكال ميوكاس ممبرين هتزيد، فتزيد وتبقى رفيعه سهل انها تخرج، ماهيش لزجه، تخرج بالكحه عادي، وتحمل ميوكاس ممبرين اللي فيه انفلاميشن من الاريتنت، حتى الهواء الجاف اللي داخل بيعمل له اريتيشن يخليه كح. طيب المنتول كمان ده زياده بقى، الكمفر والمنتول الاثنين بيعملوا كده، يعني بيزودوا افراز المخاط الرقيق الحامي للميوكاس ممبرين اللي فيه انفلاميشن. المنتول بيتميز عن الكمفر انه بينبه الكولد سنسور ريسبتور، فلما ينبه الكولد سنسور ريسبتور يعمل سنسيشن اوف كولنس، يعني الواحد يحس كده ببروده في الزور. اند هاز لوكال انستيك افكت، يبقى له حاجتين، بينبه الكولد سنسور ريسبتور يعمل سنسيشن اوف كولنس اند لوكال انستيك افكت على الريسبيراتوري اير واي باسج، فيدينا سوزنج اند انتي تصف افكت. يعني من الاخر انا بنقص الامبلس اللي طالعه من الميوكاس ممبرين اللي فيه اكيوت انفلاميشن عن طريق ان ازود افراز المخاط الرقيق الحامي للميوكاس ممبرين اللي فيه انفلاميشن. تاني حاجه ان هو بيستيميوليت الكولد سنسور ريسبتور اللي موجوده في الاير واي، فيعمل سنسيشن اوف كولنس اند لوكال انستيك افكت. وجرب كده تجيب حبايه هولز ولا حاجه وحطها في زورك كده، تحس بايه؟ ببروده جامده، خاصه لو خدتها مره واحده ولعتها، تحس زورك زي ما يكون حطيت فيه حته قطعه من الثلج مثلا. يبقى لوكال انستيك افكت اند سنسيشن اوف كولنس، فبالتالي يعمل لي انتي تصف افكت. بيتاخد ازاي؟ اقول للعيان هات لي معلقه كمفر او منتول، معلقه نعناع او كافور، وحطها في لتر ميه في حاجه اسمها هوت ستيم فابورايزر. الهوت ستيم فابورايزر اللي هو بالشكل ده كده، عارفين المبخره اللي بيحطوا فيها البخور؟ نفس الكلام بس ما بتحطش فيها بخور بقى،
ده عباره عن جهاز توصل بالكهرباء، وتحط فيه معلقه، تجيب معلقه طعام مليها كمفر او منتول، واحطها على ايه شويه ميه هنا، واوصلها بالكهرباء. يبدا الميه تسخن شويه بشويه، يبدا يطلع منها مين؟ المنتول والكمفر، طالع مع ايه؟ مع بخار الميه اللي طالع. واقول للعيان انهيل ذا ستيم. يعني ايه؟ يعني بخار الميه اللي طالع يحاول يشفطه كده في فمه، مش ينهيل يعني يدخله من خشمه، لا. ايه بقى؟ 1 تيبل سبون، 1 تيبل سبون اوف كمفر او منتول، يبقى معلقه طعام من الكمفر او المنتول بتحط في لتر ميه، ان هوت ستيم فابرايزر، عشان يسخن الميه ويبدا بخار الميه اللي طالع. والعين اقول له هات فوطه كده وحطها على راسك كمان، وغطي كوبايه الميه دي عشان تشفط كل البخار اللي طالع يخش على الاير واي عندك. هيعمل ايه يا دكتور؟ هينبه الريسبيراتوري ميوكاس جلاند، يزود السكريشن اوف سين سوزنج اند بروتكتيف ميوكاس لاير. بعد كده يعمل لك سنسيشن اوف كولنس ولوكال اسيتيك افكت، يعمل لك انتصيف افكت. يبقى دي اشهر حاجه، ان العيان انهيل ذا ستيم، يعني هيعمل استنشاق لبخار الميه. استنشاق لبخار الميه اللي طالع منين؟ اللي طالع من لتر الميه اللي انا بسخنه، اللي حاطط فيه مين؟ الاخ ده. بس اقول له ما تجيبش الميه سخنه وتحط فيها، لا، ده الميه دي تبقى بارده، ويحط الميه النعناع فيها، وبعد كده يبدا يشغل الجهاز عشان هو يعمل ايه؟ هوت ستيمنج او هوت ستيم فابرايزر يشتغل. ممكن بعض الناس اللي مش عارفه تستخدم الكلام ده، النصيحه لازم العيان يغطي راسه كده بفوطه ولا حاجه، عشان كل بخار الميه يبدا يستنشقه عن طريق الفم. او ياخد توبيكال اوينتمنت كونتيننج الكمفر او منتول، بس ده مش كل الناس تقدر تعمله. يعني يجيب ايه؟ مرهم كده لزج في قلبه منتول او كمفر، ويجيب يحطه على صباعه كده، ويقوم داهن زوره من جوه بوه. لكن في بعض الناس يبقى عندها جاج ريفلكس عالي، اول ما يدخل صباعه في فمه يقوم مرجع على طول، ما ينفعش فيهم. او الحل الثالث بقى اللي هو المنتول اورال لوزنجز، وده موجود وبنستخدمه معظمنا. عارفين الستريبسلز، اقراص الستريبسلز حق البرد، اللي كان زمان الواحد زوره بيوجعه يقول له هات ستريبسلز خدها، في قلبها الكلام ده. يبقى اقراص استحلاب، يعني كورس كده زي الحلاوه كده، يتحط في الفم، ما يبلعوش العين، ما يبلعوش ولا يمضغه، هو يسيبه يدوب لوحده كده، يدوب في الصلايبه، يقوم يطلع منه المنتول او الكمفر، يبدا يشتغل زي ما قلنا فوق كده. يبقى منتول اورال لوزنجز لاقراص استحلاب، افكتيف برضه كانتي تصيب. يبقى في 3 طرق. الطريقه الشهيره ان هو يجيب لتر ميه يحط فيها معلقه كبيره من معلقات الاكل اللي بياكل بقى الرز او الشوربه او حاجه زي كده، ويحطها في ميه بارده، وبعد كده الميه تبدا تسخن شويه بشويه. اوعى يجيب ميه سخنه ويقوم حاطها فيها، لو جاب ميه سخنه كده كانت بتغلي، وقوم جاي حاطط فيها معلقه المنتول، هيحصل فوران وطرطشه، ويقوم طالع عليه المنتول، وخصوصا لو كان مقرب وشه كده ممكن يتحرق فيه. طيب، يبقى ده البريكوشن. يبقى له لو سمحت افويد اليوز اوف الكمفر او منتول نير فليم، بالقرب من اللهب، او ان هوت ووتر، ما يحطهاش ميه سخنه، او في الميكروويف. ليه؟ لان اول ما يحط المنتول كده او الكمفر في الميه السخنه، هتعمل ايه؟ يحصل فوران، والميه هتطرطش وهتغرقه، وممكن تعمل له ايه؟ سيريس بيرن، ممكن تحرقه. طيب، يبقى كده خلصنا من بريفرال، اسف، من التوبيكال انتتصف. التوبيكال انتتصف قلنا عن الدوايين كمفر ومنتول، مفيش الا هم. نيجي بقى للسنترال اكتنج انتتصف، مثبطات الكحه او مهدئات السعال المركزيه. تشتغل فين سنترال دي؟ اكيد على المخ طبعا. اسمها سنترال اكتنج، بيشمل الاوبيات، الديكستروميثورفان والجابابنتين واخوه بريجابالين. الاوبيات اللي هي جايه من الاوبيويد، اللي هي جايه من الافيون او الخشخاش، يعني نبات مشهور يعني. يبقى الاوبيات بالنسبه للاوبيويد، او اللي طلع من الاوبيوم بوبي، اللي هو شجره الافيون او الخشخاش، دواء زيه شبيه له اسمه ديكستروميثورفان وجابابنتين وبريجابالين، كلهم شغالين على الدماغ. الاوبيات بتشتغل ازاي؟ الاوبيات بتستيميوليت السنترال ميو اوبيات ريسبتور، تتكتب كده، بتستيميوليت السنترال ميو اوبيات ريسبتور. فلما تنبه الميو اوبيات ريسبتور، موجوده في دي، موجوده على الكاف سنتر، ده موجوده في اماكن كتير، بس احنا بنتكلم النهارده في بلوك ريسبيراتوري، مش عايزين الكلمتين دول. بتشتغل على، بتستيميوليت الميو اوبيات ريسبتور اللي موجود على الكاف سنتر في المظله اوبلنجات. فتعمل ايه؟ فبتزود الثريشولد اوف اتس ستيميوليشن. يعني هي لما تنبه الميو اوبيت ريسبتور على الكاف سنتر، الكاف سنتر ده اللي هو المركز بتاع الكحه، بيجي له افرنت امبلس من الاير واي. لما يجي له الافرنت امبلس، يقوم باعت اللنج يخليها تعمل كف، اللنج والريسبيراتوري ماسل. قال ده هي بتعمل ايه بقى دلوقتي؟ بتقلل استجابته للامبلس اللي جايه، يخليه غير حساس. يبقى الميو اوبيت ريسبتور دي لما بتتنبه بالاوبيت، بتقلل السنسيتيفيتي
او بتزود الثريشولد اوف ستيميوليشن، تخليه ما يستجيبش، اللي عايز ستيمولس قوي جاي من تحت عشان يتنبه ويبعت يقول يا جماعه كحهم. يبقى بتعمل كده، بتزود الثريشولد اوف اتس ستيميوليشن. بيشملوا بقى مين الاوبيات دي؟ بيشملهم الاوبيات، بتشمل الكودين والفلكودين والمورفين والميثادون. يبقى في عندنا 4 ادويه من عيله الاوبيات: كودين، فلكودين، مورفين، وميثادون. طب المورفين نار على علم، كل حتى الجنين في بطن امه بيسمع عن المورفين. يبقى في عندنا المورفين واخوه الميثادون الاطول منه، هنعرف الكلام ده ان شاء الله السنه الجايه بالتفصيل، ناخدهم في السي ان اس. يبقى المورفين، ميثادون، كودين، وفلكودين. الكودين وفلكودين دول ضعاف، لا يقارنوا بقوه العالم دي، تقريبا القوه بتاعتهم 1/8 من قوه المورفين. فبستخدمهم في البوست فايرال كف. يعني واحد جاله كحه تيجي فايرال انفكشن مش بكتيريال، وعنده دراي كف ومضايقاه، ممكن اديله بقى ايه، كودين او فولكودين. انما المورفين والميثادول دول ادويه قويه جدا ومسكنات للالم، من اقوى المسكنات على وجه الارض المورفين والميثادول. فبيستخدموا في علاج الانتراكتبل كف اسوشيتد ويز برونكوجينيك كارسينوما. الناس اللي عندها برونكيال كارسينوما او برونكوجينيك كارسينوما وعندهم سيفير بين وعندهم كف، بديله الاخ ده. 2 في 1، هيشيل الالم وفي نفس الوقت هيوقف لي الكحه. ازاي يوقف الكحه؟ هينبهه الميو بيت ريسبتور اللي موجود على الكاف سنتر، اللي موجود في المضله اوبلنجاتا في جذع المخ، فيزود الثريشولد، يعني يخليه قاعد كده اي امبلس ضعيفه جه له من تحت يقول الله مش معبركم، انا عايز حد صوته عالي يندى عليا. طيب ايه عيوبهم بقى؟ كلهم بيعملوا نوزيا اند فوميتنج. ليه الكلام ده؟ ان شاء الله في بلوك السي ان اس. بيعملوا نوزيا اند فوميتنج وبيعملوا كونستيبيشن. في الاول كده اول ما العيان ياخدهم نفسه تغم عليه وممكن يرجع، وبعدين بيقول لك من يوم ما خدت الدواء ده وانا كنت مسكر مفيش خالص، عندي سيفير كونستيبيشن. طبعا الاخ ده قوي، هو قوي في الافكت وفين كمان؟ في السايد افكت. لو اديله بلس ده اديله 2 او 3 او 4 حتى. يبقى نوزي اند فوميتنج، كونستيبيشن. الافكت ده في الاول، بعد يومين 3 4 كده العيان بيتعود عليه خلاص، ما عادش بيحصل له الكلام ده. لكن الكونستيبيشن بيستمر معانا. ايه كمان؟ بيعملوا سيديشن. كل دول بيعملوا سيديشن. ده ما افيون يا عم ومورفين وبتاع بقى. وبعدين وايفوريا، يبقى العيان قاعد هادي ومزاجه حلو قوي. فوريا يعني مزاجه عالي، مزاجه مشعشع كده، مبسوط، قاعد هادي كده ومبسوط وبيضحك. تقول له ده انت عندك بكره الاندو بلوك، يقول لك يا عم اندو بلوك ايه، احنا بنخاف من الحاجات دي، يا ما دقت على الراس طبول. بندو بلوك ولا ميد بلوك ولا بنخاف من حتى من الاوزبي. يبقى عنده ايه سيديشن ولا قاعد هادي خالص، والناس كلها عماله ستريسد وعماله تذاكر وهات التجميعه دي، وده مفيش في دماغه خالص. يبقى عنده سيديشن وايفوريا وقاعد مبسوط، يعني قاعد هادي كده وبيضحك خالص مبسوط. عشان كده بيأدمنها ادكتيف دراج، بيحصل انها دراج ادكشن او دراج ابيوز. طيب يبقى دي اقل من دي في الافكت وفي السايد افكت وفي الادكشن لايبيلتي. ده مش كده وبس، ده في التوكسيك دوز منهم ممكن يعملوا ريسباتوري سنتر انهبيشن. وده بيحصل ازاي؟ ان عيان بيتعود عليهم. يعني هو جاله شويه كحه، بوست فيرال كاف، قام الدكتور كاتب له كودين وفي الكودين، قال له خد معلقه 3 مرات في اليوم لحد الكحه ما تروح. خدها من هنا، اول يوم والتاني يجي له نوزيا وفومتنج وكونستيبيشن. بعد كده النوزيا والفومتنج راحت، ولقى نفسه قاعد هادي ومبسوط وبقى مزاجه حلو كده وقاعد كده في قمه السعاده. وبعدين بطل الدواء بعد 4 ايام، لقى مزاجه بقى زي الزفت. قال لك لا، ده ايام ما كنت باخد الدواء ده كنت حلو قوي. يقوم عامل ايه العيان؟ يقوم رايح واخد الدواء تاني. يحصل له ايه بقى؟ ادكتف له. بعد اسبوع والتاني العيان ما عادش الدواء بيجيب معاه نتيجه في السيديشن والايفوريا. كان بياخد معلقه 3 مرات في اليوم بيعمل له سيديشن وايفوريا، بيحصل توليرانس بعد شويه. كل الادكتيف دراج كده. يقوم يعمل ايه؟ ياخد معلقتين 3 مرات. لا. بعد شويه المعلقتين 3 مرات في اليوم دول ما عادوش جايبين نتيجه في السيديشن والايفوريا، فهياخد 3 معالق 3 مرات في اليوم. وبعدين في مره كده قال لك ايه، بمناسبه عيد الحب ولا بمناسبه عيد الام ولا بمناسبه اي عيد من الاعياد اللي طالعينها دول، يقول لك اما نعمل احتفاليه كده، قوم رايح جايب الزجاجه كامله بتاعت الدواء وقوم شاربها مره واحده. تقوم عامله له ريسبيراتوري سنتر انهبيشن، يقول لك الله يرحمه مات بتوقف الايه التنفس. ايه اللي حصل؟ كان بيحتفل احتفال زايد وخد جرعه زايده، وقفت الريسبيراتوري سنتر، تعمل ريسبيراتوري سنتر انهبيشن. كل دول يعملوا الكلام ده. طبعا المورفين والميثادون اقوى، ولو مات العيان بالمورفين او الميثادون السبب الاول بالوفاه في الغالب توقف التنفس، ريسبيراتوري سنتر انهبيشن. يبقى عرفنا الاوبيات وعرفنا بيشتغلوا ازاي وبتاخدوا في ايه. طيب تاني حاجه بقى اللي هو ديكستروميثورفان.
الديكستروميثورفان بينبه النمدا ريسبتور ولا بيقفلها؟ بيقفلها. عباره عن سنترال نمدا ريسبتور انتاجونست، يعني بيسكر النمدا ريسبتور اللي موجوده في السي ان اس. يعني مش مهم الاختصار ده، اسمها ان ميثايل دي اسبارتيت. يبقى عباره عن بلوكر للنمدا ريسبتور، وده فيري ويك انتي تصف دراج. وكان الاول موجود اوفر ذا كاونتر. يعني ايه اوفر ذا كاونتر؟ يعني موجود كده على الرف، ممكن تروح حتى البقاله تجيبه من هناك. لكن في الهاي دوز منه مشكله، بيعمل هالوسينيشن، بيعمل هلاوس نتيجه الافكت ده، انه بيسكر النمدا ريسبتور في السي ان اس، وبيحصل منه دراج ابيوز. عشان كده دخل جدول بقى هو كمان من الايه، ادويه المخدرات اللي غير مسموح بها، اللي اتكتب وصفه الدكتور يكتبها خلاص، انما العلم ما ياخدهاش كده ايه اوفر ذا كاونتر. حكايه اوفر ذا كاونتر دي في بعض الدول، دول كتير بدات تشيله من الاوفر ذا كاونتر دراج نتيجه الادكشن لايبيلتي بتاعته، عشان الهلاوس اللي بيعملها. عين بياخده بيعمل هلاوس، وتلاقيه يقول لك ايه، حاسس هتقع من فوق الشجره وهو قاعد اصلا على السرير، او ليه حتى قاعد على الارض قاعد في المجلس ولا حاجه. طيب ثالث دواء البريجابالين والجابابنتين. البريجابالين والجابابنتين دول عباره عن جابا انالوج، يعني يشبهوا النيورو ترانسميتر اللي موجود في الدماغ اللي هو انهبيتوري. عندنا في الدماغ في 2 انهبيتور نيورو ترانسميتر، من ضمنهم الجابا. الجابا عباره عن انهبيتور نيورو ترانسميتر. اما الاسبرتيت اللي هو ده اهو الايه، ان قلنا ان ميثايل دي اسبرتيت، ده ستيميوليتري نيورو ترانسميتر. فانا هنا بدي الديكستروميثورفان اللي هو بيمنع الاكشن بتاع الستيميوليتري نيورو ترانسميتر، اودي واحد يشبه الانهبيتور نيورو ترانسميتر اللي هو اسمه الايه، الجابا بنتين او البريجابالين. يشبهوا ايه الاثنين دول؟ الجابا اللي هو الجاما امينو بيوتريك اسيد، جابا حلوه قوي. دول لما الاثنين دول بيتاخدوا هم يشبهوا الجابا في الشغل وفي التركيب، فبيعملوا انهبيشن للنيورو ترانسميشر في البرين. بيتاخدوا في علاج الكرونيك ايديوباثيك كف. واحد عنده كحه بقالها شهر 2 3، وعمل كل الانفستيجيشن وكل الاشعه ما طلعش عنده اي حاجه، بنسميها كرونيك ايديوباثيك كف، يعني كحه مزمنه مش معروف لها سبب. عنده برونكال اسم؟ لا ما عندوش. عنده بقيه السي او بي دي؟ ما فيش. عنده انفيزيما؟ ما فيش. عملت له اكس راي كل شيست نظيف، التحاليل المناعه كل حاجه كويسه، خلاص دي بنسميها كرونيك ايديوباثيك كف. ممكن ياخد بريجابالين او جابابنتين. ايه كمان؟ الاثنين دول حلوين جدا في نيوروباثيك بين سندروم. نيوروباثيك بين سندروم يعني الامراض اللي هي اللي بتيجي في الاعصاب نتيجه الامراض المزمنه كده، زي مثلا الدايابيتيك نيوروباثي. دايابيتيك نيوروباثي من ضمن الادويه اللي بتستخدم في علاج الدايابيتيك نيوروباثي الاثنين دول. ايه كمان؟ الناس اللي عندها يوروميك نيوروباثي، التغيرات اللي بيحصل في الاعصاب نتيجه نتيجه ايه، الكسور في وظائف الكلى. وهو على فكره اوقات بيبقى فيها كحه برضه، فالاثنين بينفعوا في الاثنين. في الهاي دوز بقى ممكن يعملوا سوملونانس او ديزينس، يعني العين يبقى ماشي منعوس خالص. ايوه ما انت عملت اديت يعني حاجه تشبه الانهبيتور ترانسميتر، عمل انهبيشن للنيورونز في البرين كلها، فبالتالي ماشي عنده سوملونانس، ماشي منعوس خالص نايم على نفسه، ويقول لك حاسس ان دي بتلف بيه شويه ديزينس. يبقى ده الجابا بنتين. يبقى ديكستروميثورفان الله يكرمك عباره عن نمدا ريسبتور انتاجونست. النمدا اخر حاجه فيها الاسبرتيت، ان ميثايل دي اسبرتيت. الاسبرتيت نيورو ترانسميتر ستيميولاتوري، انا عايز اوقف شغله فبدي انتاجونست له اسمها ديكستروميثورفان. ايه تاني؟ الجابابنتين والبريجابالين. الجابابنتين والبريجابالين الاثنين دول عباره عن جابا ريسبتور انالوج اهو، اسمها شوف جابا، حد شوفها بص، جابا اهو، جابا بنتين بري جابا، الاثنين شبه بعض اهو، يبقى بيشبهوا الجابا. ايه الجابا ده؟ انهبيتور نيورو ترانسميتر، فيعملوا انهبيشن للنيورون. تاخده في الكرونيك ايديوباثيك كاف ونيوروباثيك بين سندروم. ايه السايد افكت بتاعتهم؟ بيعملوا شويه نعاس ودوخه في الهاي دوز. عشان كده ابدا دايما بدوز قليله للعيان في الاول، عشان لو عمل الكلام ده ما يبقاش الدوخه دي جامده. طيب قلنا توبيكال انتصف كامفر ومنتول، وقلنا في عندنا سنترال انتصف الاوبيات ديكستروميثورفان جابابنتين واخوه البري جابالين. طيب في عندنا بقى بعد كده قلنا توبيكال، بريفرال، سنترال اسف، وبعد كده مين؟ البريفرال اكتف انتي تصف. البريفرال اكتنج انتي تصف بيشملوا البنزوناتيت، المجوستين، البنزوناتيت والمجوستين. البنزوناتيت هاز لوكال انستيك افكت، فبتعمل انستيزيا او بتخدر او توقف الاسترتش او الكاف ريسبتور،
اللي موجوده في الريسبيراتوري باسوي، سواء كانت اللنج، سواء كانت البلوره، سواء كانت البرونكال ميوكس ممبرين. فبتمنع الترانسميشن اوف افرنت امبلس منهم، اسف، الى الكاف سنتر. يبقى البنزوناتيد هاز لوكال انستيك افكت، يعني بتقفل الصوديوم تشانل. من الاخر لما نقول لك لوكال انستيك دي يعني صوديوم تشانل بلوكر، بتسكر الصوديوم تشانل اللي موجوده في الكفر في الكف ريسبتور اللي موجوده في الريسبيراتوري تراكت، سواء كانت برونكال ميوكس ممبرين او لانج او بلور. فتمنع الترانسميشن اوف افرنت امبلس من الكف ريسبتور ان تمشي عن طريق النيورون وتوصل لمين؟ للكف سنتر، فتوقف الكف ريفلكس. البنزوناتيد دي عيبها ان هي بتعمل ايه؟ ديزينس، دوخه، وديسفيجيا، صعوبه في البلع. تعمل ديزينس وديسفيجيا. وفي التوكسيك دوز لو عيال بقى شرب منها نص ازازه، عيل صغير مثلا مامته عندها كحه وبتاخد بنزوناتيد، عماله تتفرج على المسلسل ولا مش عارف بتشيت على السناب ولا يقوم الواد رايح من غير ما مامته تاخد بالها ومش واخد نص الازازه، يقوم رايح فيها يجي له ايه؟ تشنجات وقلبه يقف. ما انت قفلت الصوديوم متشنج كميه كبيره. يا صوديوم متشنج بلوكر تعمل كاردياك ارست، يبقى تعمل كاردياك ارست في التوكسيك دوز. ايه كمان؟ بيكسر في الجسم البنزوناتيد وبيطلع منه ميتابولايت اسمها البابا. ايه البابا ده؟ بابا الفاتيكان؟ لا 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 يا اخي، ده اسمه كده، اسمه بارا امينو بنزويك اسيد. بيطلع منه ميتابولايت اسمها مين؟ البارا امينو بنزويك اسيد، او اختصاره اسمه البابا. بعض الناس عندهم حساسيه رهيبه للماده دي فيجي لهم الرجي. لا، مش الرجي للدواء، لا، للميتابولايت بتاع الدواء نفسه. فالبنزوناتيد عرفنا بيشتغل ازاي. تيجي تلاقي دواء اسمه، يبقى البنزوناتيد لوكال انستيك افكت، بيقفل الصوديوم تشانل اللي موجود على الكف ريسبتور، فيوقف الافرنت امبلس اللي طالعه منهم الى الكف سنتر، فيمنع الكف ريفلكس. عيبه دوخه، صعوبه في البلع، ممكن كونفالجن وكاردك ارست في التوكسيدوز، وسيفير الرجي للميتابولايت حاجته اللي هو البابا. الميجوستين عباره عن بريفرال اكتنج، هم دوايين اثنين، بنزولاتيت والميجوستين. بريفرال اكتنج انتي تصف. بيشتغل ازاي؟ اللي هو بيفتح الاي تي بي سنسيتيف بوتاسيوم تشانل، بيفتح الاي تي بي سنسيتيف بوتاسيوم تشانل. فالبوتاسيوم اللي كان جوه الخليه اللي موجود في قلب الكاف ريسبتور يهرب ويخرج بره، البوتاسيوم بوزيتيف تشارج فيخرج. ها، يبقى النيجاتيفيتي جوه هتزيد، يحصل انهبيشن، يبقى اوبن الاي تي بي سنسيتيف بوتاسيوم تشانل، يعمل حاجه اسمها ممبرين هايبر بولاريزيشن، يعني يخلي البوزيتيفيتي جوه الخليه تقل جدا. لان انت عارف، انا عارف ان البوتاسيوم جوه الخليه كتير، فاول ما تتفتح الشانل بيهرب من جوه ويخرج بره، فالبوزيتيفيتي جوه تقل، يعني النيجاتيفيتي زادت، يعني يحصل انهبيشن. زي الفكره اللي حصلت هنا. يبقى في عندنا بنزوناتيد والموجوستين. طيب في عندنا مسلينياس انتي تصف، تشمل سايوبرومين وجوايفينيسين. سايوبرومين ده موجود، ده ناتشرال اوكيرنج زنسين، موجود ممكن في الشاي والقهوه والحاجات المشروبات السوداء اللي بنشربها، بينقص الهاز انتي تصف افكت. طيب في عندنا الجوايفينيسين، ده عباره عن انتي تصف، وهيجي كمان شويه ان هو اكسبوكتنت دراج، انهبت الكف ريسبتور سنسيتيفيتي في الناس اللي عندها ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. يبقى الجوايفينيسين عباره عن انتي تصف وفي نفس الوقت اكسبكتورنت. يعني ايه؟ طارد للبلغم ومهدئ للسعال. بعضك تشتري بعض الادويه كده بتاعت الكحه هتلاقي مكتوب عليها الاثنين كده، طارد للبلغم ومهدئ. طب ازاي اثنين في واحد؟ ازاي؟ لا، في، واشهر واحد يعمل الكلام ده اللي هو الجوايفينيسين. وعلى فكره الجوايفينيسين ده جاي من الجوافه، عارفين الجوافه؟ جاي منها. يبقى الجوايفينيسين هاز انتي تصف اند اكسبكتورنت افكت، انهبت الكف ريسبتور سنسيتيفيتي، بيقلل السنسيتيفيتي بتاع الكف ريسبتور، ويقلل الامبلس طلع للكف سنتر في الناس اللي عندها ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. بيستخدم كف سبريسنت في الاكيوت فيرال انفكشن اللي هو لسه عنده دراي كف. طيب في عندنا مسلينيوس انتي تصف زي الاي تي بي ريسبتور انتاجونست. يبقى في عندنا اول واحد اللي هو سايبرومين اللي موجود في الشاي والقهوه والكولا والبيبسي والحاجات دي. تاني واحد الجوافه اللي جاي منها ماده اسمها جوايفينيسين. تالت واحد اللي هو الاسمين، دواء طالع جديد، احدث حاجه بقى في الموضوع ده كله، اللي هو اسمه ايه؟ الاي تي بي ريسبتور انتاجونست او اي اف 219. الاي تي بي او الادينوزين ترايفوسفيت وجد ان هو له بوتنت تصف ايجنت، مش انت تصف يعني بيعمل كحه، خلي العين كح، هاز بوتنت تصف افكت في الناس اللي عندها سي او بي دي، اللي عندها كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز. يبقى الناس اللي عندهم كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز
لقوا ان الاي تي بي بيلعب دور مهم جدا ان هم يجي لهم كحه. ازاي؟ لقوا انه الاي تي بي بينبه ريسبتور خاصه به اسمها بي 2 اكس 3 ريسبتور اللي موجوده على الافرنت نيورون. يعني في كف ريسبتور وبعدين طلع منها نيورون رايح للكف سنتر. النيورون دي عليها ريسبتور خاصه بالاي تي بي اسمها ايه؟ اسمها بي 2 اسف اكس 3 ريسبتور. الاي تي بي لما ينبه دي العين بيجي له كحه. قاموا طلعوا بلوكر للاي تي بي ريسبتور اللي اسمها بي 2 اكس 3 ريسبتور. اسمه ايه ده؟ اسمه اي اف 219. يبقى الاف 219 عباره عن اي تي بي بي 2 اكس 3 ريسبتور بلوكر او انتاجونست، بيتاخد في الناس اللي عندها كرونيك ايديوباثيك كف. ولو انه عمل سايد افكت وحش قوي مش ظريف، بيعمل ديسجوزيا. العيال ياخده يقول لك والله ما عادش يضايق طعم الاكل من يوم ما خدته. ما عادش بتدوق طعم الاكل. ها طب وتشم ولا بتشمش عشان يقول لك انك كورونا ولا لا؟ اه يبقى ده مشكلته ان هو بيعمل ديسجوزيا، صعوبه فين؟ في التذوق. في التذوق. خدنا قبل كده حاجه اسمها القاسي برضو كانت بتعمل تمبر لوس اوف تيست سنسيشن، يعمل ديسجوزيا نفس الايه سايد افكت ده. طيب يبقى كده خلصنا الانتي تصف، عرفنا فيه بريفرال وسنترال والكلام ده. نيجي بقى للاكسبكتورانت. الاكسبكتورانت او طاردات البلغم عباره عن ادويه بتستخدم تستيميوليت الميوكاس سكريشن في الناس اللي عندها دراي اريتيتد ميوكاس ممبرين في الريسبيراتوري تراكت. ها اللي هم مشكلتهم عندهم انوينج دراي كف. يعني دواء بيزود افراز المخاط من الريسبيراتوري تراكت اللي فيها اريتيشن وانفلاميشن، لكن في الاخر الناس دي ما عندهاش كحه الا كحه ناشفه. يعني واحد عنده كحه ناشفه زي في الايرلي دراي ستيج اوف برونكايتس، بيبقى الميوكاس ممبرين انفلامد والعين يكح الهواء وهو داخل جاف كده، بيهيج الميوكاس ممبرين يعمل له كحه. فدي ادويه بتزود افراز المخاط من الريسبيراتوري ميوكاس ممبرين اللي فيها اكيوت انفلاميشن، فتهدي كحه في الاشخاص اللي عندهم دراي انوينج او دراي كف. خلي بالكم الاكسبكترانت بتزود الاماونت وليكوفاي البرونكال ميوكس. يعني بيعمل حاجتين، بيزود كميه المخاط وبقلل لزوجته. يعني بيزود ويخلي المخاط سائل. اصل المخاط لما يبقى فيزيد هيبقى رخم، هيبقى لازق كده زي الصمغ العربي، لازق كده زي ما تجيب حته صمغ وتحط تلزق بيها ورقه ولا حاجه. فالحته المخاط العين يقول لك انا قعدت كح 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 لحد ما طلعت حته بلغم قد كده اهو، وكانت لازقه في زوري، مش في الاير واي، مش قادره تطلع. واللي عنده كحه ما بيرتاحش الا لما البلغم يطلع. فكل ما كان البلغم فيزد كل ما كان صعب انه يطلع. ده بيزود كميه البلغم. فالبلغم اللي طالع ده يكنس البكتيريا او الفيروس اللي موجود ممكن يخرجه، او حتى التراب او الغبار يخرجه. وبعدين بنزود الكميه، مش بس بنزود الكميه ونقلل اللزوجه. ففاسيليتيت الاكسبالشن اوف فيزيد سبيوتم او الايريتنت اللي داخل الاير واي. اذا هي تزود الكميه وهتلوكوفاي، فبتعمل سيديشن للميوكاس ممبرين في الاير واي اللي فيه اكيوت انفلاميشن. يبقى سيديت الاكيوتلي انفليمد ريسبيراتوري ميكوزا عن طريق ان هي بتزود السكريشن اوف سين سوزنج اند بروتكتيف لاير اوف ميوكاس على الميوكاس ممبرين. يبقى بتزود افراز المخاط السائل مش اللزج، الاقل لزوجه. فبالتالي بتقلل الانفلاميشن بتاع الريسبيراتوري ميوكاس ممبرين. عشان تشتغل كويس لازم ننبه عليان اشرب ميه كتير. ما تكتمش الكحه لما تجيلك كح وخرج البلغم، وخد نفس ديب بريز لما تيجي كح عشان تبقى الكف افكتيف. وكمان هنقول له نعمل بوشرال درينج. تشمل ايه الاكسبكتورانت دي؟ حاجه اسمها نوزيانت اكسبكتورانت، جوايفينيسين، ايودايد اكسبكتورانت. يبقى في عندنا 3 انواع من الاكسبكتورانت: نوزيانت اكسبكتورانت، جوايفينيسين، اند ايودايد. جوايفينيسين ده سمعنا اسمه قبل كده، تعالوا كده نشوف، نرجع كده للخلف. ده كان موجود في الانتي تصف، فاحنا قلنا هو انتي تصف وايه تاني؟ واكسبكتورانت. يبقى الجوايفينيسين انتي تصف واكسبكتورانت، بيزود الاماونت وليكوفاي البرونكيال ميوكاس سكريشن. يبقى بيزود الكميه ويقلل اللزوجه بتاع المخاط اللي موجود في الاير واي، يبقى سهل انه يخرج، وهو خارج يخرج معاه الانفكتنج اورجانيزم، يخرج معاه الايريتنت او الغبار او اللي داخل عامل ايريتيشن للاير واي. بيستخدم ككاف سبريسنت في الاكيوت فيرال انفكشن. وعلى فكره
الفاد سحبت كل الاكسبكتورانت بالسوق، وقالت الاكسبكتورانت الوحيد اللي مسموح به الجوافه، قصدي الجوايفينيسين. طب تعالى نشوف تاني اكسبكتورانت موجود عشان لو رجعوه تاني، اللي هو مين؟ اسمها نوزيانت اكسبكتورانت. النوزيانت اكسبكتورانت من اسمها بتعمل نوزيا، يعني بتعمل غثيان. زي مين كده؟ سب ايميتيك دوز، يعني دي اصلا مقيئات، يعني العيان لو خد الفول دوز منها هيرجع، فانا بديله دوز قليله ما يرجعش، يقوم يجي له غمامان في النفس بس كده، نفس تغم عليه يبقى عايز يرجع بس ما بيرجعش. بديله سب ايميتيك دوز، يعني جرعه اقل من اللي بترجع. من ايه؟ من حاجه اسمها تنكشر ايبيكيكوانا، او تنكشر سينيجا، او الامونيوم كلورايد. الثلاثه دول اسمهم نوزيانت اكسبكتور، دول اصلا مقيئات، بديهم للناس اللي بالعين سم عشان يرجعوا بالسم، بس انا بدي جرعه قليله منهم. يقوموا يعملوا ايه؟ قالوا دول بيعملوا اريتيشن للجاستريك ميكوزا، ساعه ما العيان يشربهم بيهيجوا الجاستريك ميكوزا، فيحصل له نوزيا، غثيان، يقوم يحصل ريفلكس فيجال ستيموليشن، فالفيجال يزود كل الاكسكراين جلاند سكريشن، فيزود لي البرونكال ميوكوس سكريشن. يبقى الفكره ان بديله حاجات تهيج المعده، فيحصل له نوزيا يبقى عايز يرجع. مع النوزيا بيحصل استيميشن للفيجل، بيحصل ريفلكس فيجل ستيميوليشن، والفيجل تون لما يزيد على الجسم يزود الميوكاس سكريشن من الايه، من الريسبيراتوري ميوكاس جلاند، اللي بيزود كل الاكسكراين جلاند سكريشن. بيستخدموا في الايرلي دراي ستيج اوف برونكايتس، اللي هو مين؟ النوزيانت اكسبكتور. يبقى النوزيانت اكسبكتور انت عرفنا اساميهم: سب ايميتيك دوز، تنكشر ايبيكيكوانا، تنكشر سينيجا، وامونيوم كلورايد. تاني واحد قلنا عليه اسمه الجواي فينيسين، وده الوحيد اللي بيستخدم انه بيزود الكميه وليكوفاي. طيب ثالث واحد اسمه الايودايد اكسبكتورانت. الايودايد اكسبكتورانت زي الصوديوم ايودايد والبوتاسيوم ايودايد، دول بيتاخدوا اورال، بيمتصوا من المعده ومن الانتستين، لما بيوصلوا الدم هم ماشيين في الدم بيحصل لهم يوصلوا لكل الاكسكراين جلاند، فيهيجوا كل الاكسكراين جلاند، يعملوها اريتيشن، فيزيد الافراز بتاع اللاكريمال والنيزل وساليفري والبرونكال سكريشن. يبقى حط ايدك على عينك كده، لاكريمال ها جنبها الخشم، نيزل ها انزل على الفم، ساليفري، وتحت كمان البرونكال سكريشن. يبقى ماشيين في الدم، وصلوا كل الاكسكراين جلاند سكريشن، كل الاكسكراين جلاند يعملوا لها اريتيشن يهيجوها، فتزود الافراز بتاعتها، فيزيد الافراز بتاع اللاكريمال ونيزل وساليفري اند اللي انا عاوزها البرونكال سكريشن. مش كده وبس، ده الايودايد كمان بينبه البروتوليتيك انزيم اللي موجود في الميوكس، اللي موجود في السبيوتم، في المخاط، في البلغم، فبالتالي ليكوفايل فيزيت سبيوتم، فله ميوكوليتيك افكت، فهاز ميوكوليتيك افكت. يبقى الايودايد استيموليت البروتوليتيك انزيم اللي موجود في الميوكس او السبيوتم، فيكسر الجلايكوبروتين اللي هناك، فبالتالي يعمل ليكوفاكشن، يدوب الفيزيت سبيوتم. فاذا هو هاز اكسبكتورانت اند ميوكوليتيك افكت. يبقى في عندنا دواء الجوايفينيسين اكسبكتورانت وانتي تصف، الايودايد اكسبكتورانت وميوكوليتيك. بيستخدمهم في الناس اللي عندهم كرونيك برونكايتس او برونكال ازمه، كرونيك برونكال ازمه. عيبهم بقى ايه؟ اليود في بعض الناس عندها حساسيه له، يعمل هايبر سيفت رياكشن. ايه كمان؟ بيزود اللاكريمال والنيزل والسليفر سكريشن، مش عايز الكلام ده، العين مدمع ها ومناخيره سايبه وعمال يريل على نفسه، يبقى يزود اللاكريمال ونيزل وسليفر سكريشن. ايوه فينا كوما بينهم معلش. بيزود اللاكريمال والنيزل والسليفري سكريشن. مش كده وبس، يعمل هو ايريتنت، فيعمل اريتيشن او السريشن للبقه الميكوزا، العين يعني حصل عنده قرح في البروك، وكمان يحصل عنده بينفول سويلنج في السليفري جلاند نتيجه الاريتيشن اللي حصل لها. يبقى بزود اللاكريمال والنيزل والسليفري سكريشن زي ما قلنا فوق. نمره اثنين حطه في المعلقه بفمه عشان يبلعها، تعمل اريتيشن للميوكس ممبرين حق الفم، فيحصل فيه السريشن. وبعدين يبقى تركيزه عالي في الحته دي، فيروح للسليفري جلاند بتركيز عالي، يعمل لي بينفول سويلنج نتيجه الاريتيشن في السليفري جلاند. كمان اليود زي ما خدته لسه من قيمه البلوك اللي فات ولا اللي قبله، ده ممكن يعمل لي ثايرويد فانكشن ديستربنس. كمان هم ايريتنت، فممكن يعملوا جاسترايتس، ده السايد افكت. ممنوع في الناس اللي عندهم حساسيه لليود، ممنوع في الناس اللي عندهم اكيوت برونكايتس او اكيوت برونكال ازمه، انما هو بيتاخد في الكرونيك لانه ايريتنت. ايه كمان؟ في الناس اللي عندها اولد تي بي، لان هو بينبه البروتوليتيك انزيم، فممكن تكسر الفايبرس تيشو اللي محوطه الاولد تي بي ليجن، يحصل ري اكتيفيشن للتي بي. يبقى ممنوع في الاكيوت برونكايتس والبرونكال ازمه. ممنوع في الناس اللي عندها اولد تي بي، لانه بينبه البروتوليتيك انزيم، فيدوب الفايبرس تيشو اللي محوطه الدورمانت تي بي او الاولد تيبوركلاس ليشن. ده الايودايد اكسبكتورانت. يبقى الاكسبكتورانت نوزيانت، جوايفينيسين، ها، ايودايد اكسبكتورانت.
عشان معظمهم اي كلام، والايفكت بتاعه مش قد كده. الفات شالت كل حاجه، ها، وسحبتهم من السوق. سحبت مين؟ سابت مين؟ سابت الجوافه او الجويفينيسين الاونلي فاد ابروف. لازم قلنا العيان يشرب ميه كتير، وبشرب درينج، والاسماء الحاجات اللي قلنا عليها. اخر حاجه بقى عندنا الميوكوبيليتيك او المذيبات البلغم. مذيبات البلغم بتشمل عباره عن ادويه بتدوب البلغم، لكن ما ايه، ملهاش دعوه بحاجه ثانيه. يبقى الكوفايل فوزيتس بيوتم ما هياش اكسبكتورنت، ما هي تطرد البلغم، لكن هي بتساعد الاكشن بتاع الاكسبكتورنت. تشمل بروموكسين وابنه او الميتابولايت حاجته اللي اسمه الامبريكسول، والاستايل سيستين والايسايل سيستين. البروموكسين ده عباره عن دواء شغلته ان هو ده الميوكس او الاسبيوتم او المخاط. الدواء بتاعنا بيعمل ايه؟ ده عباره عن ايه؟ عباره عن جلايكوبروتين اهو ماسكه مع بعضها دايسلفايد بوند، عامله لي بوليمر كبير. خلي بالكم، كل ما البوليمر حجمه زاد، كل ما الفيسكوستي زادت، يعني اللزوجه زادت، يبقى الميه اللي بينهم وبين بعض بين الجلايكوبروتين قلت. يبقى البوليمر ده كل ما يزيد، كل ما يزيد، يبقى البوليمر ده طالع كبير في قلبه ميه قليله لزج. الدواء بتاعنا بيعمل ايه؟ ديبولرايز، بيفك البوليمر من بعضها، بيفتت البوليمر دي. يبقى ديبولرايز الميوكس باي فريجمنتيشن، بيكسر الجلايكوبروتين بوليمر، بيكسر البوليمر دي من بعضها، فبالتالي بيقلل الفيسكوستي، يبقى سهل انه يطرد. تاخد في الناس اللي عندها ايه؟ سي او بي دي، كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز. طب خلاص، ده تحت. فوق بقى الناس اللي عندها كرونيك ساينوسايتس او كرونيك او اوتايتس ميديا، يبقى بيدوب الميوكس او المخاط، فبالتالي بيقلل الفيسكوستي، بسهل انه يخرج. في الناس اللي عندها سي او بي دي، في الناس اللي عندها التهاب مزمن في الجيوب الانفيه والاوتايتس ميديا. عيبه ان هو ايه؟ ان هو جاستريك ايريتنت، هو شخصيا جاستريك ايريتنت البروموكسين. نمره اثنين، بيقلل الفيسكوستي، يكسر المخاط، يخليه سن، فوحش جدا في المعده. ليه؟ لان وجود المخاط على المعده بيحمل جدار المعده من الاتش سي ال، فكونك تقلل الفيسكوستي بتاع المخاط اللي موجود في المعده دي، اصبح الحمض بتاع المعده هياكل الجدار، يعمل بيبتيك ألسر. فاوعى تديه في واحد عنده بيبتيك ألسر. يبقى هو نفسه جاستريك ايريتانت، بيقلل الفيسكوستي، وفي البروتكتيف جاستريك ميوكاس سكريشن. ده المخاط اللي في المعده انا عاوزه لازج، بس الاكشن لا يتجزأ، زي ما عمل كده في الاير واي هيعمل كده في المعده، فيقلل الفيسكوستي هناك، فيبقى سين لير سهل ان الحمض ياكله ويوصل لجدار المعده ياكلها، يعمل بيبتيك ألسر. فاوعى تديه في واحد عنده بيبتيك ألسر. له انه بيطلع منه ميتابولايت في الجسم اسمها امبروكسول، بتشتغل بنفس الطريقه، بتكسر البوليمر، بتفك البوليمر من بعضه. قالوا بس هو ليس جاستريك ايريتانت، وهما الاثنين ممنوعين برضه في البيبتيك ألسر، لكن الجاستريك ايريتيشن بتاعته اقل. ثالث حاجه اللي هو السيستين امينو اسيد، زي الاستايل وكاربو اسايل سيستين. دول ممكن يتعاطوا باي انهيليشن او انستيليشن، يعني يستنشقهم او احطهم موضعي بحقنه او حاجه او بسرنجه. كمان الاستايل والكاربوسيستين ممكن يتاخدوا اورال. الميزه بتاعتهم ايه؟ زي ما انتم عارفين ان السيستين امينو اسيد يحتوي على فري سلفهيدرال جروب، فبالتالي بيكسر الداي سلفايد بوند اهو. قلنا الجلايكوبروتين ده ماسك مع الجلايكوبروتين ده بداي سلفايد بوند، هم يحتوي على فري سلفهيدرال جروب. فقالوا انت بدل ما تمسك في اخوك ده، تعالى امسك معانا، احنا عندنا سلفهيدرال جروب اهو. فالاخ ده يمسك في دي، ودي تمسك في دي، فكلهم يتفتتوا من بعض، فالميه بينهم تزيد، فالفيسكوستي تقل. يبقى هاز فري سلفهيدرال جروب، فبريك الداي سلفايد بوند الموجوده في البوليمر بتاع المخاط، فيقللوا الفيسكوستي. كمان لهم انتي اوكسيدنت افكت، فيقللوا الاير واي انفلاميشن. بستخدمهم في علاج الاكيوت ريسبيراتوري انفكشن زي نيمونيا وبرونكايتس وبرونكال ازمه. في المشاكل اللي بتحصل في الاير واي بعد العمليات الجراحيه البوست اوبرتيف، وبعد الخبطات او التروما، البوست اوبرتيف وبوست تروماتيك بالمونري كومبليكيشن زي الاسبيريشن نيمونيا. كمان لو واحد مركب حته حديده كده في التراكيه عنده عشان يتنفس منها، اللي بنسميها تراكيوستومي، ربنا يعافيكم ويعافينا. واحد عنده مثلا سرطان في الحنجره او الكانسر لارنكس، والدنيا فوق مسكره، بيفتح له فتحه كده صغيره في قلب التراكيه، نحط له فيها حديده كده عشان يتنفس منها. الحديده دي ممكن المخاط يقفلها، لان المخاط بيطلع من تحت بالسيليا زي ما انتم عارفين، ها، يطلع يقوم داخل جوه الحديده دي قافلها. فانا بقوم جاي في الحديده دي مخرومه خرم صغير كده، اقوم جايب سرنجه، اقوم ماليها شويه ستايل او كربو اسيل سيستين، واقوم حقن فيها. ده يعمل ايه؟ يحتوي على فري سلفايدرال جروب، يكسر لك الداي سلفايد بوند، يبقى العيان هيكح كحه من تحت، يقوم الهواء بدل ما يخرج من بقه ومن خشمه يطلع، لان الدنيا مسكره خالص فوق، هيخرج من الصفاره دي او حته الحديده اللي هو بيتنفس منها، فالثقب اللي فيها يوسع، والاير والمخاط اللي فيها يشال. في الكير اوف تراكيوستومي اللي احنا قلنا عليها دي. يبقى نمره واحد بروموكسين،
امبروكسول ده الميوكوليتيك مذيبات البلغم، استايلو كاربو اوسايستين، انهاليشن استنشاق لبخار ميه، استنشاق للمانيتول، الغرغره بالصوديوم كلورايد سوليوشن، او البخاخ الصغير بتاع الايه نورمال سلايد. يبقى الانهاليشن اوف ووتر فيبر، اقول للعيان هات شويه ميه كده بس، ميه بس، واغليهم على على البوتاجاز ولا حاجه، والميه وهي بتغلي كده هاتها كده حطها قدامك من غير اي حاجه، من غير اي حاجه، ما تحطش فيها نعناع ولا حاجه، واشفط بخار الميه اللي طالع. يبقى انت كده هتزود الميه اللي موجوده في الاير واي، هتعمل دايليوشن وليكوفاكشن للميوكس، فتزود كميه الميه اللي موجوده فين؟ في الاخ ده، فبالتالي هتعمله دايليوشن وليكوفاكشن فهيدوب. او يعمل انهاليشن للمانيتول. المانيتول لما العيان بيعملوا انهاليشن، المانيتول ماده الاوزموتيك بريشر بتاعها عالي، فتنزع الميه اللي موجوده في الدم، هتبقى موجوده موجوده على الميوكس لازقه في المخاط، تنزع الدم، تنزع الميه من الميوكس ممبرين ومن الدم، فتزود لك كميه الميه اللي موجوده في الميوكس سكريشن، فبالتالي بتقلل الفيسكوستي. او اقول له هات معلقه ملح وحطها في شويه ميه دافيه، ها، وتغرغر بها، بيبقى جارجلنج ويز صوديوم كلورايد اللي هو ملح الطعام سوليوشن، يبقى سوليوشن جاهز يتغرغر به، حتى بارد او دافئ او اي زي حاجه. او يجيب معلقه ملح عادي في شويه ميه ويعملها في البيت، يعني مش لازم يجيب بقى ايه صوديوم كلورايد سوليوشن من الصيدليه والكلام ده. يبقى بتعمل ايه؟ بتكسر المخاط والبلغم اللي موجود في الزور، يبقى بريكنج الفيوكس، بريكنج الفيسيد ميوكس اند اسبيوت. او يجيب بخاخه زي دي في قلبها محلول ملح عادي اللي هو نورمال صلاين، والعيان يبخ بخه في كل ايه نوستريل 2 3 كده. بيعمل ايه؟ بيرطب، بيعمل بيعمل موستنج للنيزل ميوكس ممبرين، فبالتالي بيساعد الريموفال اوف انكراستد نيزل سكريشن. الناس اللي عندهم يعني بعض الناس كده يقعد يلعب في مناخيره كده وخشمه، وفي الاخر يطلع حته كده ناشفه من هنا جوه كده، ماشي ما علينا على مقرفه. المهم فيعمل ايه؟ فالحته اللي طالعه الناشفه دي بتبقى مضايقاه، لازم يخرجها. فانا بديله سبراي في قلبه نورمال سلاين، اقول له حط في كل فتحه من الخشم كده 2 3 في اليوم، بخختين 3 4 مرات في اليوم، مفيش في اي مشاكل خالص وسيف. هيعمل لك ترطيب المخاط والميوكس ممبرين، ويخلي المخاط ما يبقاش ناشف، يبقى سهل قوي انك انت ايه تجيب منديل كده وتشيله يعني ينف ولا بتاع. يبقى بيستخدم في كل الناس، حتى في الانفانت والبريجننت سيف. يبقى قلنا الميوكوليتيك اول حاجه بروموكسين، ثاني حاجه امبروكسول، وعرفنا بيشتغلوا ازاي، وعرفنا الاخ اللي هو السيستين امينو اسيد اللي هو الفري سلفايدال جروب كمان هاز انتي اوكسيدنت افكت جميل جدا. وقلنا في عندنا بعد كده انهاليشن لبخار ميه مانيتول، تغرغر بصوديوم كلورايد، او يحط نورمال سلاين ده ايه ببخاخ كده صغير في الايه في الخشم انترنيز. اخر حاجتين فعندنا دورنيز الفا والايرلوتونيب وجيفيتونيب. الدورنيز الفا ده الدواء اللي عمل نقله كبيره في علاج الناس اللي عندها سيستيك فايبروزس. ايه الناس اللي عندهم سيستيك فايبروز دي؟ سواء جاي في اللنج او في البنكرياس تبقى امراض، بيبقى الناس دول عندهم سكه. الناس اللي عندهم سيستيك فايبروزس بيبقى المخاط اللي عندهم الاسبيوتم بيبقى سك وكونتيننج ديكينج انفلاماتوري سيل، يعني بيبقى لزج وبيحتوي على انفلاماتوري سيل ميته ومتحلله، بارتيكولارلي نيوتروفيل. فدي بتزود الفيسكوستي لانها بروتين ستراكشر هي كمان، فتزود لي الفيسكوستي بتاع الاسبيوتم، فصعب انه يخرج، فيعمل لي اير واي اوبستراكشن. يبقى بيعمل اوبستراكشن، بيخلي الافرازات عنده سك ولزجه. ليه؟ لان بيبقى عنده نقص في انزيم اسمه دي اوكسي نيوكليز انزيم. وجدوا الناس اللي عندها سيستيك فايبروزس بيبقوا ديفيشنت في الانزيم اللي اسمه دي اوكسي نيوكليز. الديوكسي نيوكليز ده ربنا خلقه عشان يفتت الدي ان ايه بتاع النيوتروفيل والخلايا المتحلله، ويكسرها ويخليها تتفتت خالص. الناس اللي عندها ديفيشنس في الانزيم دول، فالافرازات عندهم سواء في الاير واي او في البنكرياس بتبقى لازجه جدا، وتحتوي على ديكينج انفلاماتوري سيل، فتعمل لك اوبستراكشن هنا في القناه بتاع البنكرياس، او في الاير واي تعمل اوبستراكشن. انا بديله الدورنيز الفا، ده عباره عن ديوكسي نيوكلييز انزيم معمول بالريكومبننت دي ان اي تكنولوجي، فبيكسر الدي ان اي بتاعه النيوتروفيل المتحلله، فبالتالي بيقلل الفيسكوستي اوف سبيوتم، ويساعد خروجه من الاير واي، فيمنع الاير واي اوبستراكشن. وانت عارف لما بيحصل اوبستراكشن البكتيريا بتنمو وممكن تعمل لي انفكشن. هو دراج اوف تشويس في علاج السيستيك فايبروزس. فلو اتسالت واتش اوف ذا فولوينج ميوكوليتيك دراج اتس ذا دراج اوف تشويس، او عيان مش عارف عنده كام سنه وجالنا وعملنا له انفستيجيشن طلع عنده سيستيك فايبروزس،
وعنده اير واي اوبستراكشن، مين من الاتي احسن ميوكوليتيك للعين ده؟ ما تفكرش، هو ده دراج اوف تشويس، لان ده الحاجه الناقصه احنا بنديها له، اللي هو مين؟ اسمه دورنيز الفا. يبقى هو دراج اوف تشويس او الميوكوليتيك دراج اوف تشويس في الناس اللي عندها سيستيك فايبروز، لان بديله الحاجه الناقصه اللي هو الدي اوكسي نيوكلييز انزيم اللي هيكسر الدي ان ايه بتاع الديكينج نيوتروفيل. عيبه انه بيعمل هورسنس اوف فويس. يبقى الناس اللي بتاخده تشتكي من شو ايه، من إن عنده صوته كده بقى ايه، في بحه كده او ايه، مش مظبوط زي الاول. ده اسمه دورنيز الفا. اخر دوايين اللي هو جيفتينيب والايرلوتونيب، اكيد سمعتوا عنهم في الايه، علاج اللوكيميا والليمفوما والكلام ده. ده عباره عن انتي كانسر دراج، من الصيحه الجديده من الانتي كانسر دراج اللي اسمها تارجتد ثيرابي، عباره عن ابيديرمال جروس فاكتور ريسبتور تيروزين كاينيز انتاجونست. ابيديرمال جروس فاكتور ريسبتور تيروزين كاينيز انتاجونست. هو الميوكوليتيك، مستخدم كميوليتيك في الناس اللي عندها ميوكس هايبر سكريشن في زي السي او بي دي. يعني ايه؟ وجدوا الناس اللي عندهم كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، واحد عنده كرونيك برونكايتس يقول لك انا بقوم الصبح بكح، خاصه في الشتاء، خاصه الناس في الغالب بتبقى سيجرت سموكر او شيشه سموكر او حاجه، يقول لك بقوم اكح اكح اكح، والاخر كده ربنا يعافيك بجيب عندي مثلا واكل كوبايه زبادي او زبديايه بالليل او اتنين او ثلاثه، واقوم الصبح اكح املاهم، بقابلهم بلغم ريحته معفنه زي ما بيقولوا. ليه كده؟ لان الناس دي وجدوا ان عندهم الابيديرمال جروس فاكتور كتير، وبيلعب دور مهم جدا في زياده افراز المخاط في الاير واي ان ريسبونس تو سيفرال يعني ستيمولانت زي الاكسيديتيف ستريس او سيجرت سموكينج او انفلاماتوري سايتوكاين. يبقى الابيديرمال جروس فاكتور ريسبتور وجد ان هو بيلعب دور مهم جدا في السكريشن بتاع المخاط من الجوبلت سيل والميوكاس جلاند في الاير واي، وميديات السكريشن بتاع المخاط ان ريسبونس تو سيفرال سكريتاجوك. ايه اللي بتخلي الميوكاس جلاند تطلع مخاط ويملى لك كوبايتين زبادي بلغم وريحته وحشه؟ قال لك الاكسيديتيف ستريس نتيجه الانفلاميشن اللي عندهم، او هو بيشرب دخان سجاير او شيشه سيجرت سموك، او حتى انفلاماتوري سايتوكاينز. فانا بدي جيفتنيب والايرلوتونيب، اعمل انهبيشن او انتاجونست افكت للابيديرمال جروس فاكتور تيروزين كاينيز، فبتاخد في الناس دي عشان ننقص الميوكس سكريشن. يبقى اخر دوايين عندنا الدورنيز الفا. يبقى قلنا الميوكوليتيك، احنا كده خلصنا الميوكوليتيك. قلنا في عندنا بروموكسين والامبريكسول، دول بيفتتوا البوليمر ده، والاثنين جسر ايرتن ممنوعين في البيبتيك السر. الاستايلو كاربو اسايد للسين يحتوي على فري سلفايدرال جروب، تقول له بدل ما تمسك في اخوك وانت تمسك في اخوك، انت امسك فيه احسن، انا عندي سلفايدرال جروب فاضيه. وكمان له انتي اوكسيدنت افكت، يشم بخار ميه عاديه مفيش فيها اي حاجه خالص، هيزود الميه اللي موجوده في المخاط في الفيسكوستي، او يستنشق مانيتول، المانيتول هيسحب الميه من البلد ومن الميوكس ممبرين يزودها في قلب المخاط نفسه فإلى الفيسكوستي، او يتغرغر بمحلول ملح، ملح الطعام صوديوم كلورايد سوليوشن، يقوم يفتت لي البوليمر بتاع المخاط او السبيوتم، او انه يجيب نورمال سلاين يرطب بها المخاط الميوكس ممبرين حق النوز في الناس اللي عندها انكراستد ميوكس نيزل، اسف نيزل ميوكس سكريشن، ايوه. او الدورنيز الفا ده حاج السيستيك فايبروزس، هو دراج اوف تشويس، ميوكوليتيك دراج اوف تشويس فيهم، لانه بديله الحاجه اللي ناقصه اللي هي الايه، الديوكسينيوكليز اللي بيفتت الدي ان ايه بتاع النيوتروفيل اللي ماتت. او الناس اللي عندها كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، ربنا يعافينا ويعافيكم، بكح كتير وطلع بلغم كتير، اديله دواء يمنع الافكت بتاع الماده اللي بتزود افراز المخاط من الغدد المخاطيه في الريسبيراتوري ايروي، اللي هي مين؟ ابيديرمال جروس فاكتور ريسبتور تيروزين كاينيز اجونست. فانا بقفلها عشان امنع الافكت بتاعتها، فامنع الافكت بتاع الابيديرمال جروس فاكتور اللي هو بيلعب دور مهم جدا في زياده افراز المخاط في المرضى هم ان ريسبونس تو سيفرال سيكريتاجوج، او يعني الحاجات اللي بتزود الافراز عندهم اللي هي الاكسيديف ستريس، وعنده كرونيك اوبستراكتيف يعني في انفلاميشن، والسيجرت سموكينج والانفلاماتوري سايتوكاينز.